كم مرة اقول لهم الغراض لا تشمروها هنا وهنا، بي حيل المهن. وين صار؟ السلام عليكم. اهلا اهلا وسهلا. شلونك استاذ؟ الحمد لله. الله يخليك استاذ، الله يسلمك، الله يحفظك استاذ. ابني حسيتك متردد، خير؟ اي وشوي يعني انا اول مرة يعني. كنا هيك عمك اول ما بديت ايدي ترجف ما اقدر اخوض. الله وكيلك. انا شنو؟ انتم جيت على اعلان، انتم رايدين ناطق وانا ناطق. الله جابك، احنا ناطق شلع قلبنا، بك انت يطلع بك حظ. اي انا لها كل الحظ ان شاء الله. ان شاء الله. انا انتم ناطق اعلامي للوزارة وانا يعني بي كل المواصفات هذه. اي قول لي خو ماكو طخ شيء وارد امريكي؟ لا لا انا عراقي. بالي وين راح؟ مو وليد اشترى سيارة وغلبوه. وليد انت منين؟ يعني من الاعلام. الله جابك، قول لي مشتملات ايش قد تقريبا هسه؟ يعني مشتمل طابق ونص، عقاد عقاد. هو استاذ شارع 20 شارع 15 يعني حسب هذه. بس لا استاذ انا اقصد يعني من كليه الاعلام، يعني انا خريج اعلام. اعلام. وين راح بالي؟ الحمد لله. الله يساعدك. صحيح. زين ابني انت ايش عندك؟ عندي اخوان اثنين، واحد تصوب وحرنا به يعني، بس يعني الحمد لله الامور زينة الحين. لا لا قصدي يعني انت عندك؟ عندي اولاد اثنين، هذا الصغير كل الشارع قلبي. مين يطفي؟ لا لا عليك يعني ابني ابني تشلع قلبي انا سؤال وجواب. انت عندك انتماء؟ انتماء؟ اي عندي انتماء انسان، عندي انتماء للعراق من الشمال للجنوب، اموت على العراق. بطاريات دائما ابدلهم مو خوش نوعية. ابني لا تشلع قلبي، قصدي انت تعرف يعني احنا من نريد نعين واحد لازم نشوف كفاءته، انت يعني استاذ انا اشوف هسه طموحي كله فيك. لا ان شاء الله. يعني انا هسه اتمنى اوصل الى ما انت وصلت. الله لا توصل، خاصة اذا اخذت تاكسي لازم توصل. استاذ هذا الفلوس اريده بعدين. لا لا تجيب طاري الفلوس، اهم شيء طاقتك. انت يعني تريد تناطق قراءتك زينة يعني. اي استاذ وهذا ال CV مالي. هسه خلينا نحتار بيك وبعدين بنسيبك. لا هو هذا ال CV يعني من بداية للنهاية. هو اعتبره وصل. وصل ان شاء الله. اقرا لي فد خبر عندك، شوف مخارج حروفك. انا خريج اعلام، شنو خبر شنو خبر؟ ان شاء الله. بين شمرتك واحد خريجي. شنو استاذ؟ افكار معدية قد تقتلك. يا ستار بايش بديت بالخبر؟ اقرا لي خبر مفرح حتى واحد مفرح بهالوجه. انفجرت. يا ستار وليدي انت لو تخلصت عن مخي. خبر حلو، ابراج. صار استاذ. رياضة. صرحت نانسي عجرم انها اجرت عملية جراحية. قضت عمليات بشرك. ما خطيه حتى عيونه مو هي. انا شوي مرتبك يعني. لا عمك هم مثل اول ما جيت ما اقدر اخوض والله. هذا الخبر استاذ. هذا الخبر هذا. انت ليش متردد وليدي؟ على كيفك. استاذ انا اول مرة. ما يخالف عمك هم كان اول ما جاء هم بس يرجف. هنالك مباراة مؤجلة بين الطيران والزوراء. وليدي احسان وين الجاي؟ جايك يا جايك، نسيتني، نسيت لو تستقبل بالزوراء لو بالطيران، وسويت ازدحام. انا الشغل تعبني واتمنى لك موفقية وليدي. يا الله جاي جاي. هاشتاج الشاي المناسب بالاستكان المناسب.